اليوم اصورك صور مو طبيعيه. تعال يلا تعال، اوقف من المبرده. ليش من المبرده؟ هي هيك على مود شنو؟ اكتب عليها عباره. شنو العبارة؟ حبك حرقني وتبرده المبرده. يلا هنا نطب. وين؟ بين الشجر وسوي. هيجي؟ ايه، تعرف ليش بين الاشجار؟ ليش؟ راح اكتب عليها: تعال انقذني، قمت البد بين الاشجار حبيبي بسرعه. يلا يلا، شيل هذا. هذا شنو؟ شيله ووقف هنا. شو اسوي؟ ها هسه زين، ايش راح تسوي انت؟ راح اكتب عباره. ايه. تعال الحقني حبيبي، قمت اجيب توم توم من ورا حبك. الله. يلا امشي. لك وين تريد بيها؟ شنو مو صور؟ اكمش البوره هيك. كمشته ليش؟ على مود اخلي لك اسد وش تكتب عليه عباره؟ ايه. حبيبي من ورا قمت اخنق حتى الاسد. وقوم هيك اسوي هيك؟ هيك؟ ايه.